سورة الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. पढ़ें. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. زباني. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. पढ़ें. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. زباني. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. जी फिर से. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. शुरू से. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. زباني. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. ولا
ولا يحض ولا يحض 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 ولا يحض على ولا يحض على ولا يحض على طعام ولا يحض على طعام ولا يحض على طعام المسكين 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 طعام طعام طا सिर्फ ता को मोटा करेंगे, अलिफ को नहीं मोटा करेंगे। फिर से वला ولا يحض على طعام المسكين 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 ज़ुबानी ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين शुरू से أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ज़बानी أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين फिर से أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل لل فويل فويل لل فويل فويل لل فويل فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين पढ़े فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين ज़बानी فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين शुरू से أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين
ज़बानी أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون पढ़ें الذين هم عن صلاتهم ساهون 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 ज़बानी الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون صا फा नहीं है सा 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 जी फिर से पढ़ें الذين الذين هم عن صلاتهم ساهون साद को नरमी से नहीं पढ़ते बल्कि इसमें सीटी की आवाज होती है जैसे सीन में होती है ठीक है ये हरूफ सफीर में से सफीर किसे कहते हैं सीटी को ठीक है साद सीन और जा ठीक है इनको नरम नहीं पढ़ते सा सा फा नहीं है सा नहीं आवाज सही नहीं है सा सीन बोले इसी तरह से सा साद में सिर्फ क्या होता है कि आवाज मोटी हो जाती है ठीक है और सीन में बारीक ही रहती है फिर से पढ़ें इस आयत को الذين هم عن صلاتهم ساهون शुरू से أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين तानी है ता फिर से वला يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون फिर से ज़बानी أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم फिर से أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم
यदुअ, आइन के ऊपर क्या है, इसको सही से पढ़े फिर से। फज़ालिकल्लज़ी यदुअल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन फवैलुल लिल मुसल्लीन الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون फिर से الذين هم يراءون आंखें खोल के ويمنعون الماعون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون زبانی الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون शुरू से ऊंची आवाज से। أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون फिर से देखकर أرأيت الذي يكذب بالدين बिद्दीन, दाल के ऊपर क्या है, इस शब्द को भी सही से पढ़ें। फिर से अरअयता, أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين
फिर से ज़बानी। أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون। फिर से एक मरतबा फिर से पढ़ें और फिर एक दूसरे को सुनाएं। أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون। سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.